هذه جزات اللي يشهد زور، وان كذبت مرت الثانية لسانك اقطعه. واشهدوا يا الربع، خذوه. متعب يا خوي، ما يجوز تدخل على البرزة، ما تدري اني حرمة راشد. وش اللي سكتني عليه؟ في أحد يحط حيه بفراشه؟ راشد مات، وش اللي يخليني أقعده ببيتي؟ أنا لازم أخلصه من الدواج، لكن شلون؟ شلون؟ اسمع يا سلام، لين سويت اللي أقول لك عليه تراني أطلع من الديرة وما عاد تشوف وجهي مرة تانية. ليت تسويها وتريحيني. زين ما يخالف، لين سويت اللي اقول لك عليه وانا اطلع من الديره للابد. على مو الشيخ يطلعني بعيونه تقول انه هي عارف سري. الزوم اتغدى بيك يا الدواج قبل لا تتعشى بي. ما هيتك هيت الرعيان. هاد حال الدنيا يا خيي، يوم تجور على الخلق لا تعرف فارس لا تعرف راح. انزين وش اسمك؟ شوك. اقول يا شوك، يوم اسولف معك بحرب وجهي، ترى العيون مغاريف الكلام. ايش اللي خبيت اللي تقولها يوبا؟ لا تقول يوبا يا الدواج. دواج تضحك تضحك بينك وبين الموت شعره. الموت ما هقيت انك تذبحني وانا ذبحت راشد بشورك. الحين اجمع العرب وعلمهم بالسالفه كلها، ان كان لسبت من الموت يموت الشيخ وولده. وش سالفة هالبنية؟ علامك يا طويل العمر، على انك شغلت بالي عليك. ولدي متعب. علامه اريدك تذبحه. وش قلت؟ ولدي متعب اريدك تذبحه. تقدر لو ما تقدر. شلون بدك اياني اذبح ولدك طال عمرك؟ انت تحاميني ولا تحامي ولدي؟ حاميك طال عمرك وافديك بروحي بعد. زين ولدي متعب نيتها الغدر. راشد حي وليه تذبحه يا اخوي؟ يجوز انه بختي الردي، ويجوز انه حظ العاثر، ويجوز انه المقدر. راشد ما مات، راشد حي.